نبغى نشرح لكم الدوزيام بارتي ديال البروجي ديال الفيلا. كنت شرحت لكم الغيد شوسي والسوسول، دابا بقات لينا ليطاج و لي زوطخ بياس. دونك هنا في ليطاج شنو عندنا؟ لاكاج ديال ليسكالي بقات في بلاصتها، درنا واحد لاخ استيتيك. كنلقاو لو هول، كنلقاو لو هول و ان بتي كوان. هنايا كنلقاو البروميي شومبر. لو هول كيدخلني هنايا البروميي شومبر، فيه ان بتي بالكون و ان بلاكار. دوزيام شومبر لا ميم شوز، ان بتي بالكون و بلاكار. هنايا سميناه ابارتمون بارون. علاش؟ لان اون ريزيرفي اون غروند بلاص بور لي بارون. فيها اون غروند شومبر كتدخل من هنا، كتلقى اون غروند شومبر، دريسينغ، لي طواليت و صال دو بان. هنايا كنلقاو صال دو بان مع لي طواليت ديال هاد لي دو شومبر. انسويت غادي نشوفوا الفاساد هي هادي. شنو هادي؟ سيزين فاساد اغيير. الى شلنا هنايا دابخي لو بلان ديال الغيد شوسي، عندي هنا تيراس وعندي دروج، وعندي هنايا كيبان لي زوفرتور، وهاد الدروج اللي كيهبطوا سميتو للسوسول. الدروج اللي كيهبطوا للسوسول هما هادو، داك الدريجات اللي كيطلعوا لهاد لا تيراسيه هادي، لهذا الميغ دو كلوتور اللي شلنا دابا، وهادو لي زوفرتور اللي كاينين كيف الغيد شوسي كيف ليطاج. هذا بالنسبه للفاساد. غنشوفوا دابا لاكوب هي هذه هي لاكوب. اشنو عندنا لاكوب؟ شوفوا لاكوب هي دايزه في الغيد شوسي. هي الغيد شوسي هي دايزه على هاد لا تيراس، ودايزه على هاد هي هذه، ودايزه على الصالون ماروكان وصالون اوروبيان. دونك هنا عندي دروج دي مارش، شفتوا دايزه على هاد لي مارش في الغيد شوسي. غنشوفوا الغيد شوسي هي هذه، ها هو الغيد شوسي هو هذا، دايزه على هاد لي مارش. دونك هاد النيفو ماشي بحال هاد النيفو. وهذه سي لا تيغاس اللي على برا، هي هذه درنا لاكوب لا تيغاس على برا والميغ دو كلوتور وديك الجرده هنايا سميتو. هنا ملي كنقطع كيبانوا ليا، كنشوف لهي كيبانوا ليا هاد لي زوفرتور. هاد لي زوفرتور هما هادو الشراجم كلهم كيبانوا ليا. دابا الا شلنا في القطعه اللي ديزا على السوسول، ملي كنشوفوا السوسول ديزا ليا على الصال دو جو الاولى وصال دو جو الثانيه، وعلى داك الباركينغ ديال الفواتور. دونك هنايا شوفوا هاد النيفو هنا عندنا الدروج، لان هاد النيفو ماشي هو هاد النيفو كما قلت لكم 260 ولا 220، هابط تقريبا شي 60 سنتيمتر. هما هادو الدرجات اللي درنا باش كنهبطوا لهنايا. هو هذا، شوفوا هاد النيفو ماشي هو هذا هو لا صال دو جو الاولى ولا صال دو جو الثانيه، وهنا الباركينغ بور فواتور. دونك هذا بالنسبه لاكوب. شنو بقى لينا؟ بقات لينا لا طواتور تيراس. لا طواتور تيراس هي هذه لا طواتور تيراس هي هذه. عندنا لو سونس ديال ليكولمون ديال الماء ديال الشتاء، لا ديسونط دو بلوفيال. عندنا واحد سكايديوم كنديروه في الفيلا بور لايراسيون او بيان استيتيك او بيان. هنايا عندنا كيبان لينا في لا طواتور تيراس، كيبان لينا ليكستيريور، لي تيراس ولي جاردان ولي تيراس كلهم كيبانوا ليا على برا. و هاد لا غومب و لونطري برينسيبال. دونك كنسميه بلان دو ماس تيراس، حيت كيبان ليا ليكستيريور ديال سميتو. دونك هنايا غادي نشوفوا لو ميغ دو كلوتور. هنايا عندنا لو ميغ دو كلوتور فيه لونطري برينسيبال، وفيه لونطري اللي ديال بور الباركينغ اللي كاينه لا غومب بور الباركينغ، وكاين بلان دو سيتياسيون. هنايا شنو بقى لينا؟ بقى لينا دابا هذاك سميتو. هنايا الديتاي ان ديتاي سميتو لهاد لهذاك لو ميغ الفوال اللي عندنا في السوسول. عندنا السوسول، هذا هو السوسول. هاد لو ميغ ديال السوسول اللي كونستيتيو اون فوال، هاد لو ميغ اللي كاين هنايا في السوسول. دونك هنايا هو هذا الديتاي ديالو. كان من هنايا كاين عندي البيطون دو بروبروتي، وعندي ان شيناج لا دال انفيريور اللي كاينه ديال السوسول، لا دال دو سول، وكاين البلوكاج. كاين عندي هنايا لو ميغ الفوال اللي ليبيسور ديالو 20 سنتيمتر، وباين فيه داك الكادرياج ديال لي زارماتور. سي ان كادرياج ديال لي زارماتور ديال الفوال هذا، ولي زانديكاسيون ديال لي زارماتور كلهم حاطينهم هنايا لي زانديكاسيون ديالهم. هنا يشوفوا هنا كيبان الغيد شوسي سي كلير.
هنايا كيبان الداله تاع السوسول، وهنا كتبان الداله تاع الغيت شوسي والفوال افيك ان شيناج لتحت والبيطون دو بروبروتي. هنايا سي بيان سور هذاك سميتو اللي كنت شرحت لكم في الفيديو الاخر، هذا سي الكانيفو افيك لي زارماتور ديالهم، هما هذوك لي زارماتور البيطون دو بروبروتي اللي كنت شرحته لكم. شنو بقى لينا صافي. دونك هذا هو البروجي راه كملته لكم كله. ما تنساوش تابوناو في لاشين باش يوصل لكم الجديد.